السلام عليكم اخواني. اليوم راح نسوي عصير اللالنجي او اليوسفي المركز. نحتاج ويا كل كيلو، هذا طبعا 5 كيلوات انا جايب، نحتاج ويا كل كيلو قلاصين سكر وقلاصين ماء. طبعا اول شي راح نسوي، قشرنا اليوسفي، اللي يريد يعصر بالبداية okay، بس انا قشرته وراح اخليه بالخلاط، راح اخليه بالخلاط اللي هو هذا. وبعدين راح هذه وراح اخذ السكر اللي هو احتاج يعني هنا يعني عندي 5 كيلو، احتاج 10 قلاصات سكر. راح اخلي 10 قلاصات سكر، فوقاتها 5 قلاصات مي، وياها ليمونات، اخلي فد 3 او 4 حسب الطعم كلها، واخليها على الطباخ وكأني دا اسوي القطران او الشيرة. ارجع لكم بس نعمل البداية. طبعا هسه خلينا هذا، يشوفون شكر هذا، خلينا في الوقت الحاضر 10 كوبايات سكر وخليت 6 كوبايات ماء، okay، وياها حتى فقط على ما يذوب السكر مع الماء. ومحضر جايب ليمونات اثنين، ليمونات اثنين طبعا. والليمون انتم بعدين تتحكمون بطعم الحمض ورا ما تشوفون نوع اليوسفي اللي عندكم. يعني هذا طعم اليوسفي، اكو منه يجي طعمه حلو واكو يجي طعمه حامض، فحتى تتأكدون من طعم اليوسفي بعدين تضبطون الطعم بصراحة. هسه نخليه يغلي ويعقد تقريبا مثل ما يعقد الشيرة، ونرجع لكم بعدين. طبعا هسه بدنا نضربه بالخلاط، ورا ما نضربه بالخلاط راح نصفيها بالمصفاة، حتى نصفيها بالمصفاة، خليها بهذه ونصفيه حتى لا تنزل تشوفوا. هسه نضربه بالخلاط، نصفيها وبعدين نرجع لكم. هذا جات العصير بعد ما ضربناه بالخلاط، ونبدي هسه نفرغه على كيف حتى نصفيه من التلف الزايد. شوفوا، فرغوه على كيف، راح ينزل الصافي طبعا. وتسوون الكميات كلها وتعوفوه، هو راح تاخذون الزبدة مالته الصافية. هذه راح نضيفها هنا من راح يصير السكر ينخلط يموع ويصير مثل القطران او يعني الشيرة، نضيفه فوقاته. السبب ليش سوينا هيجي؟ حتى بصراحة حتى الفيتامينات لا نفقدها مال اللالينجو. نفس الطريقة طبعا راح نسوي برتقال بعدين بعد فترة بنفس الطريقة هذا، حتى تبقى محافظ على الفيتامينات الموجودة بيه، يبقى محافظ على الفيتامينات الموجودة بيه. نرجع لكم بعدين. طبعا هاي النتيجة النهائية ورا ما خليتها يغلى ويبرد، وبالتالي طبعا هذه يعني مسوي قبل كم يوم يطلع بهذا الشكل كذا. لكل كيلو يوسفي او لالنجي او برتقال، قلاصين سكر، قلاصين ماء، وواحدة نومي حامض كبيرة. هذه كل ما هنالك. بالبداية تسوون مثل قطران السكر مع الماء مع الليمون الحامض، وبعدين تضيفون فوقاته العصير مال البرتقال او اليوسفي او اللالنجي، حتى لا تروح القيمة او الفيتامينات مال البرتقال وهاي. وتحياتي لكم جميعا، والف عافية للي يسويه وياي، يطلع يجنن. اللي يسويه يعني يجربه يطلع يجنن. تحياتي.